سلام البنات، مساء الخير، صحة مولودكم ان شاء الله كل عام وانتم بخير. اليوم جيت حنشارك معكم في هذا الفيديو كيف فوت المولد، واش طيبت واش حطيت في السهرة. فيما يخص العشاء درت رشتة. هذه هي الرشتة اللي نستعملها. عندي البصلة، اللفت، الحمص، الدجاج، الفلفل الاسود والملح طبعا والقرفة. هذوما الحوايج اللي نحطهم في الرشتة. رايحه نحط الدجاج تاعي في الكوكوطه. من بعد نرحي البصله مع شويه لفت، لانه اللفت مع البصله راح يمدلها بنه مليحه. رايحه نقطع مرسول نحطه مع البصله، نرحيه معاها باش نداوي بيها، والباقي رايحه نحطها طيب عادي باش نزينو بها الطبق تاعنا. حطينا الملح، حطينا الفلفل الاسود، الحمص، و نحطوا المارغرين ولا سمن ولا زيت، المهم كيما تحبوا. هذه هي. ونحطوا الكوكوطه تاعنا تقلى. رايحه نضيف شويه قرفه بودر، وندير عود تاع قرفه. هذه هي. ونحطوا الكوكوطه تاعنا تتقلى. نزيدوا اللفت، بما انه حطينا الدجاج يعني الدجاج سهل للطياب. نجيو دوك عند التحليه تاعنا. راح ندير المحلبي كيما نعرفوه كامل، هو حليب وروز مرحي وسكر ومزهر. انا المزهر نستعمل هذا بنته قويه ومليح، يعني ديري كميه قليله راح تعطيك مفعول قوي. لا علينا. هنا حطيت الحليب، درت نصف لتر حليب، ودرت 2 ملاعق من بودرة الأرز، وندير 2 ملاعق سكر. السكر ديروا العادي ولا سكر كلاصي كيما تحبوا. وتخلطوا بارد في بارد كيما راكم تشاهدوا. هنا ضفت السكر، ونزيدوا نضيفوا ملعقه صغيره تاع المزهر لانه قوي، طعمه قوي بزاف. المهم راح نخلطوهم بارد في بارد، ومن بعد نحطوهم فوق النار باش يعقد معنا المحلبي تاعنا. لهنا جيت نقلي الدقيق تاع الطمينه. الدقيق كاين اللي يفوروه ومن بعد يقليوه. انا درتو قليته مباشره لانه ما كانش عندي الوقت. وهنايا درت زبده مع العسل كيما نديرو تاع البسيسه عادي، وقرصه ملح. من بعد نعتلكم كيفاش رايحه نخلطهم. نرجعوا للمحلبي تاعنا، كان وجد هنايا راح نحطو في كؤوس التقديم، ونزينو بهذا الحلوه تاع الملونه. هذه حلوه رقيقه هكذا تعطينا منظر مليح. رايحه نشكلها على شكل هلال كيما راكو تشاهدوا. زينت بهذيك الحلوه، وكأس واحد زينته بهذيك القطايف اللي نشريوها واجده مقليه. هذه مليحه بزاف للتزيين، ولا التزيين الصابلي، ولا هذو التحليات كلش مليحه بزاف تشريوها واجده. هاي ليكم كيفاه زينت المحل بتاعي. كانت هذه هي النتيجه. نحطو بجهه. نرجعوا للطمينه تاعنا. كيما قلت لكم كنت ذوبت العسل مع الزبده كيما نديرو تاع البسيسه، وحطيت معاهم ملعقه تاع حلوه الترك، ما كثرتش لانه كاين العسل باش ما تجيناش حلوه بزاف. نميكسيوهم بيان نطلعوهم مليح بهذاك البرا باش يتخلطوا المكونات وينسجموا ويعطيونا واحد القوام هكا كريمي. من بعد رايحه نضيف الدقيق تاعي سميد، راح نضيفوه على هذاك العسل تاعنا. نتحصلوا على طمينه كيما راكم تشوفوا هنايا، ما تجي جاريه، ما تجي ناشفه بزاف. نجيبوا الصحن اللي راح نقدموا فيه، ونحطوا الطمينه تاعنا ونزينوها. كل واحد كيما يحب يزينها. هذه الطمينه دوكا فيها بزاف الانواع، كل مره يبتكروا طمينه. كل مره يعني نحاولوا حتى حنا نجربوا حاجه اذا عجبتنا نديروها، وعلاش لا. هي الصح الانسان مليح يحافظ على الاصل، ولكن مره يجرب الجديد يشوف اذا مليح يبقى يديرو. لا علينا. هنايا قلت لكم هذه الطمينه. من بعد رايحه نزينها بالمكسرات. درت منها الجوز، راح نديرو على شكل هلال كما كنتوا تشوفوا. ومن بعد زدت في الوسط اللوز،
وهذه هي طريقة التزيين. يعني كل واحد يزين كما يحب. كاين بزاف اشكال، كاين بزاف لي موديل، يعني تفرجوا برك كل مرة يحطوا لنا حاجة هايلة. يعني طمينا راهم كينوعوا فيها اشكال وانواع. المهم كانوا هذو هما تحضيراتي. هذا واش وجدت العشاء وللسهرة. وكنت كومونديت طارطة، ما كفانيش الوقت لانه جيت من الخدمه، ما كفانيش الوقت. هذا واش قدرت نوجد. ان شاء الله يعجبكم. هذه هي طارطه لي كومونديتها، حاجه هايله بالبزاف. طارط صابلي مع لاكريم خفيفه ومليحه. المهم هذا واش كنت وجدت للمولد، حاجه بسيطه نحتفلوا بها. وان شاء الله يكونوا عجبكم تحضيراتي وما نكونش طولت عليكم، ونتمنى لكم فرجة ممتعة، وكل عام وانتم بخير. وان شاء الله في فيديو جديد. بينا في المكة والمدينة، صلوا عليه صلوا عليه. هذا مولودنا يفرح بينا في المكة والمدينة، صلوا عليه صلوا عليه. يا طيور اللي طاروا في السما عنده داروا، يا طيور اللي طاروا في السما عنده داروا. يا حجاج بيت الله لا ريتوا رسول الله، شفناه ورينا في المكة، خلينا يتوضا ويصلي ويقرا في كتاب الله. ما يما كحليلي بالورود نخرج برا، شوف سيدي محمد يدو حمرا، بالخواتم والحنة طيور الجنة طيور الجنة طيور الجنة. هذا مولودنا يفرح بينا في المكة والمدينة، صلوا عليه صلوا عليه. هذا مولودنا يفرح بينا في المكة والمدينة، صلوا عليه صلوا عليه. يا طيور اللي طاروا في السما عنده داروا، يا طيور اللي طاروا في السما عنده داروا. يا حجاج بيت الله لا ريتوا رسول الله، شفناه ورينا في المكة، خلينا يتوضا ويصلي ويقرا في كتاب الله. يما يما كحليلي